اسمع العياش، اسمع مزيان شنو غادي يدوز عليك. ما بغيتيش تفيق، تصنت لهادي. Vous êtes au-dessus de la loi؟ Non. Les Juifs sont-ils au-dessus de la loi؟ Non. Où allons-nous aller؟ Vous avez 2 heures pour partir. Vous ne nous donnez pas de solution de remplacement؟ Je démolis quiconque construit de manière illégale. Le peuple juif est le propriétaire ici, c'est une terre juive. J'habite ici depuis 40 ans. Ce n'est pas une construction légale, regardez où vous vous êtes arrêté. Donnez-lui l'avis des 2 heures pour quitter les lieux. S'il s'agissait d'un juif qui construisait à Tel Aviv ou Beersheba, ça serait pareil. Et هذا هو بن غفير. تعرفوا شكون هو ذاك بن غفير؟ هذا هو اللي قال لهم مراكش ديالنا، حنا اللي بنيناها وغادي نرجعوا ليها. ها هو تيقول لهذا الفلسطيني عندك ساعتين، ساعتين باش تخوي الدار. انت على ارض يهودية وما عندكش الحق تكون هنايا، اما غادي dégager اما غادي نعتقلك. فاش كيفكركم هادشي؟ معاياش كتشابه هاد السياسه؟ واش ما كتبانش ليكم انها هي نفس السياسة اللي خدامه عندكم تمايا؟ ما بغيتوش تعيقوا، ما بغيتوش تفهموا اشنو كيقولوا لكم خوتكم. مازال هذا راه صهيوني. انت ملي كيجي عندك القايد، هذاك القايد مغربي بحالك وكيقول لك بحال هاد الهضره، ما بغيتيش تفهم. اذا ما عرفتيش شكون هو الخائن. الخائن والخونه هما خوتكم، خوتكم اللي كيدمروكم وغادي يشردوكم، كيتامروا مع المستعمر. صنتي؟ فهمتي ولا لا؟ نزيدك وحده. permettra de rester ici. نزيدك وحده لان ضروري خصكم تسمعوا هذه تاني. يسبوا في اليهود، voilà. شنو طلعوا عند وكيل الملك، قولوا له راه هدى كتسب. ايوا الاولي بحسبكم راه انتوما حاكمين في المغرب. الحبيبة ديالي، الا كنتو عارفين شنو كيستناكم. الحبيبة ديالي، الا كنتو عارفين شنو كيستناكم. المشكل ديالنا دابا حنايا، علاش كنا كنقول لكم خروطو؟ parce que ما كتحمرونا الوجه لا في الدين لا في المجتمع. donc خصنا نتفاهموا معاكم. فهمتوا؟ يا شميت، يا شميت، يا شميت، يا ولاد الحرام، يا نكارين الخير، يا الربع هاد الراسه الخامجه ديماكم. يا شميت، يا شميت، الخير اللي داروا فيكم اليهود ما داروش فيك باك، باك ما داروش فيك. فهمتي؟ باش تسد اليهود المغاربة. هادي عندها الصح، عندها الصح. داك الكلام شي كلام اللي قالته كنقولو حتى انا وديما كنقولو من هادي سنين. ما عارفينش اشنو غادي يدوز عليكم، وكنقول لكم لو كان كنتو غير مسلمين لاباس، انتم ماشي مسلمين وهادي كلشي عاق بكم. دابا كون كنتو مسلمين واحرار ما غاديش يديروا فيكم داكشي اللي داروا. انتم فيكم الخيانة، الخيانة تتخونوا بعضياتكم، الاخ تيخون خوه، البنت تتخون امها، شي حاضي شي حاضين بعضياتكم. وهذاك اللي تيجي يدي لكم الثروات ديالكم تديروا التصويره ديالو وراكم تتعبدوه، لانكم انتم اللي باغيين الفساد. اذا هادشي اللي غادي يدوز عليكم vous le valez bien، غتستاهلوه. انا كنقولها لكم، انا ما بقى عندي حتى شي مصلحة في ديك البلاد نهائيا. انا غادي نتدفن هنا مع النصارى. نصارى هما نتوما. واش كتعرفوا شنو هاد الكلام اللي كنقول لكم؟ راه كيقولوا لكم خوكم مغربي حر، ما كيقولوش لكم يهودي ولا صهيوني. الا ما نتوش حررتوا بلادكم من هذاك اللي تتعبدوه، والله العظيم كما قالت لكم هادي، داكشي اللي غادي يدوز عليكم ما تعاودوش لكم. ولكن ما بغيتوش تفهموا، ما بغيتوش تفهموا، ما عرفاش كتسناو. انا هادشي اللي غادي نقول لكم.